اصطلح على إطلاق عدة تعبيرات تدل على مسلمي الأندلس تبعا لتغير أوضاعهم ومكانتهم داخل شبه الجزيرة الإيبيرية، وتلك التعبيرات هي في الأصل نصرانية أطلقها النصارى على مسلمي الأندلس. ويوجد 3 مصطلحات أساسية أطلقت على مسلمي الأندلس. ففي البداية هناك لفظ مورو، وهو لفظ مشتق من المصدر اللاتيني للكلمة مورويس، والذي أطلقه الرومان على سكان المغربين الأوسط والأقصى، ثم أسقطها الأوروبيون في الأندلس في العصور الوسطى على المسلمين عموما، وذلك عند دخول المرابطين ثم الموحدين إلى الأندلس في القرنين 11 و12 الميلاديين. ومن لفظ مورو اشتق المصطلح الثاني، وهو لفظ موريسكي، والذي ظهر بعد قرار التنصير الذي أصدره الملكان فرناندو الخامس وإيزابيلا عام 1502، حيث أصبح لفظ موريسكي يدل على مسلمي الأندلس أو على المسيحي الجديد الذي كان مسلما قبل ذلك. أما المصطلح الثالث والأخير فهو لفظ مدجن، وهو لفظ مشتق من اللغة العربية أي الخاضع، وهو لفظ كان يطلق على السكان المسلمين الذين كانوا يقيمون في المناطق التي كان يحكمها النصارى بداية من القرن 11 الميلادي، والتي كانوا قد استولوا عليها من المسلمين أثناء حروبهم معهم. وإجمالا فإن المسميات التي أطلقت على مسلمي الأندلس تغيرت أكثر من مرة طوال تاريخهم في شبه الجزيرة الأيبيرية، حيث كان المسلمون يحكمون معظم شبه الجزيرة الأيبيرية، ثم أخذت المناطق التي يحكمها المسلمين تتناقص لصالح القوى النصرانية، فأطلق على المسلم الذي يعيش في الأراضي التي يحكمها النصارى لفظ مدجن. ثم بعد قرارات التنصير في القرن 16 أصبح الكل مدجنين وبالتبعية موريسكيين. بعد أن ترك آخر خلفاء الأندلس محمد الصغير البلاد، لم يوف النصارى بعهودهم مع المسلمين، حيث لم يطبق بنود المعاهدة المتفق عليها بينهم وبين مسلمي غرناطة عام 1492، بل تنكروا لكلامهم والتزامهم بالحفاظ على الحريات الدينية في غرناطة وحماية الأماكن المقدسة للمسلمين وما إلى ذلك مما ورد في شروط تسليم المدينة. فقد أهانوا المسلمين بشدة وصادروا أموالهم. كان الملكان فرناندو الخامس وإيزابيلا يأملان في أن يتحول المسلمون في الأندلس إلى النصرانية بالطرق السلمية، ولكن وجد رجال الدين النصارى رفضا من معظم المسلمين، فحثوا الدولة على اتباع الشدة معهم وتنصيرهم بالقوة. وفقط طلبات رجال الدين النصارى هوى ملكي إسبانيا، فقد كانا يريدان أن تتم عملية تنصير المسلمين بأسرع طريقة ممكنة، فاستمعوا بآذان صاغية إلى طلبات القساوسة النصارى ووافقوا عليها. وأرسل إلى غرناطة الكاردينال فرانسيسكو خيمينيث الذي كان يشغل منصب رئيس أساقفة العاصمة الإسبانية طليطلة، والذي بلغت شدته في تطبيق سياساته التي تهدف إلى تنصير المسلمين، إلى اعتراض بعض أعضاء كنيسته نفسها، إلا أنه تجاهل ذلك الاعتراض وأعلن متحديا معترضيه إنه إذا تعذر جذب الكفار المسلمين إلى طريق الخلاص وجب جرهم إليه جرا. من ذلك المنطلق اتخذ فرانسيسكو عدة إجراءات ضد مسلمي الأندلس، كان الهدف الأساسي منها تنصيرهم بالقوة، بالإضافة إلى محو ثقافتهم الإسلامية. وبالطبع أدت تلك الإجراءات إلى احتقان المسلمين، وأصبح الوضع في غرناطة متأزما بشكل كبير وعلى وشك الانفجار. وتمثلت شرارة الانفجار في حادثة إلقاء القبض على سيدة مسلمة لتنصيرها، والتي استغاثت بالمسلمين أثناء اقتيادها، فهب المسلمون لنجدتها واشتعلت الثورة. وكان مركز الثورة في حي البيازين في غرناطة، وذلك عام 1499. ولم تتوقف الثورات، فقد اشتعلت ثورة أخرى عام 1501 في منطقة تدعى البشرات بالقرب من غرناطة،
ولكن فشلت الثورتان واستطاعت إسبانيا قمعهما عسكريا. بعد ذلك الصدام المسلح، كشفت إسبانيا سريعا عن نيتها تجاه مسلمي الأندلس، حيث أراد فرناندو الخامس وإيزابيلا طرد المسلمين نهائيا من الأندلس. فبدأ صدور أوامر ومراسيم ملكية تخير المسلمين بين أمرين، إما التنصر أو مغادرة البلاد. ولكن تلك المراسيم لم تصدر بحق كل مسلم إسبانيا مرة واحدة، إنما صدرت في فترات زمنية مختلفة، حيث كان كل مرسوم يستهدف المسلمين في منطقة أو أكثر من مناطق إسبانيا. وبعد 9 سنوات من سقوط غرناطة، وفي شهر يوليو عام 1501، أصدرت الملكة إيزابيلا مرسوما ملكيا تضمن تخيير المسلمين القاطنين في قشتالة وليون بين النصرانية أو مغادرة البلاد. وكان نص المرسوم الملكي كالآتي: أنه لما كان الرب قد اختارهما لتطهير مملكة غرناطة من الكفرة المسلمين، فإنه يحظر وجود المسلمين فيها، خوفا من أن يتأخر تنصيرهم، أو بأولئك الذين تنصروا لئلا يفسدوا إيمانهم، ويعاقب المخالفون بالموت أو بمصادرة الأموال. واستمر بعد ذلك صدور المراسيم الملكية بحق تنصير المسلمين أو طردهم في باقي مناطق الأندلس. ففي عام 1512 صدر المرسوم نفسه بحق المسلمين القاطنين في نافار. وفي عام 1526 صدر المرسوم نفسه واستهدف كل من أراجون وفالنسيا وكتالونيا. والجدير بالذكر أنه ببداية صدور تلك المراسيم أطلق على مسلمي الأندلس عندئذ اسم الموريسكيين. وبذلك فإنه في عام 1526 لم يصبح هناك اعتراف بتواجد أي مسلم على أراضيها. لم تكن مملكة البرتغال بمنأى عن قرارات تنصير المسلمين أو طردهم التي وقعت في إسبانيا، بل إن البرتغال سبقت إسبانيا في ذلك المضمار، حيث أصدر الملك البرتغالي مانويل الأول قرارا بطرد المسلمين الذين رفضوا التنصر والتعميد من بلاده، وذلك عام 1497. ولكي يعيش آخرون في بلاد الأندلس في ظل حكم النصارى الإسبان، تنصر بعض من المسلمين، وهؤلاء لم يرتضي لهم النصارى الإسبان حتى بالنصرانية، فلم يتركوهم دون إهانة، وقد سموهم بالمورسكيين احتقارا لهم وتصغيرا من شأنهم. فلم يكن المورسكي نصرانيا بامتياز، لكنه كان تصغيرا لهذا النصراني الأصيل. وقد نقل إلينا الدون لورنتي مؤرخ ديوان التحقيق الإسباني وثيقة من أغرب الوثائق القضائية، تضمنت عددا من القواعد والأصول التي رأى الديوان المقدس أن يأخذ بها العرب المتنصرين في تهمة الكفر والمروق، وهذا ما ورد في تلك الوثيقة الغريبة. يعتبر الموريسكي أو العربي المتنصر قد عاد إلى الإسلام إذا امتدح دين محمد، أو قال إن يسوع المسيح ليس إلها وليس إلا رسولا. ويجب على كل نصراني أن يبلغ عن ذلك، ويجب عليه أيضا أن يبلغ عما إذا كان قد رأى أو سمع بأن أحدا من الموريسكيين يباشر بعض العادات الإسلامية، ومنها أن يأكل اللحم في يوم الجمعة، أو يرتدي ثيابا أنظف من ثيابه العادية في يوم الجمعة، أو يستقبل المشرق قائلا بسم الله، أو يوثق أرجل الماشية قبل ذبحها، أو يختن أولاده، أو يسميهم بأسماء عربية، أو يقسم بأيمان القرآن، أو يصوم رمضان، أو يمتنع عن أكل لحم الخنزير وشرب الخمر، أو يقوم بالوضوء والصلاة بأن يوجه وجهه نحو الشرق، ويركع ويسجد، ويتلو صورا من القرآن، أو أن يتزوج طبقا لرسوم الشريعة الإسلامية، أو ينشد الأغاني العربية، أو يقيم حفلات الرقص والموسيقى العربية، أو أن يستعمل النساء الحناء في أيديهن أو شعورهن، أو يغسل الموتى ويكفنوا في أثواب جديدة. هدف الإسبان إلى تنصير المسلمين بإشراف السلطات الكنيسية،
وبأشد وسائل العنف. ولم تكن العهود التي قطعت للمسلمين لتحول دون النزعة الصليبية التي أسبغت على السياسة الإسبانية ثوب الدين والورع. ولكن المسلمين رفضوا عقائد النصارى وامتنعوا عن التنصير وكافحوه. كان الموريسكيون في نظر الإمبراطورية الإسبانية نصارى بموجب مراسيم التنصير التي أصدرتها. وعلى الرغم من ذلك، احتفظ غالبية الموريسكيين بإسلامهم سرا، وبالتالي حافظوا على العقائد الإسلامية، وهي العقائد التي تشمل كل جوانب الحياة وأدقها. لاحظ رجل الدين النصراني برمودفدي بدراثا بعض أفعال الموريسكيين في المحافظة على تعاليم الإسلام، فذكرها بقوله: كانوا يقومون بتنصير أبنائهم لأنه فرض عليهم، لكن فيما بعد وفي المنزل يغسلونهم بالماء الساخن للقضاء على الزيت المقدس، وأثناء القيام بهذا الاحتفال تقع عملية الختان، ويعطون أبنائهم أسماء عربية. ونتيجة لذلك اتفقت آراء كثير من الكهنة الكنسيين والمسؤولين العلمانيين الذين يقومون بإدارة شؤون الحكم على أن التقاليد الثقافية للموريسكيين كانت تشكل عائقا أمام تقدمهم الديني. وذهبوا إلى أن الموريسكيين لن يندمجوا كليا في المجتمع النصراني طالما أنهم كانوا يتحدثون ويأكلون ويلبسون بطريقة مختلفة عن النصارى. ومن هذا المنطلق بدأت إسبانيا في تحريم أي مظهر من المظاهر التي تدل على أن صاحبها مسلم، وأصدرت بين عامي 1511 و 1526 سلسلة من المراسيم والأوامر الملكية قصد بها استئصال كل المظاهر الإسلامية تماما. وكانت تلك التشريعات تستهدف غرناطة بالدرجة الأولى باعتبارها أحدث المناطق الإسلامية انضماما إلى إسبانيا، وبالتالي فإن المظاهر الإسلامية كانت منتشرة في أرجائها. تعددت مظاهر الاضطهاد، وكان من أهمها تحريم التعامل باللغة العربية. فاخترع الموريسكيون الخميدو، لغة جديدة حلت محل اللغة العربية، وهي لغة كانت تكتب بالحروف العربية، وكانت خليطا هجينا من كلمات عربية وإسبانية، بالإضافة إلى العديد من الاستشهادات بالآيات القرآنية. كما اعتبر نصارى الإسبان الموريسكيين ثوارا وعملاء لجهات خارجية في المغرب والقاهرة والقسطنطينية، وبدأ القتل فيهم بلا رأفة ولا شفقة ولا رحمة. كما لم يقف الأمر عند حد التهجير والتنصير والقتل، وإنما أعقب ذلك أن حرق الكاردينال الإسباني كاميناس 80,000 كتاب في يوم واحد جمعت من غرناطة. تدل المحاولات التي بذلتها إسبانيا لطمس أي أثر للهوية الإسلامية في أرجائها على أمر جلي، وهو أن قضية إسبانيا مع الموريسكيين الأساسية لم تكن إيقاف الموريسكيين عن اتباع المظاهر والعقائد الإسلامية، إنما تكمن مشكلتهم في التواجد الموريسكي المسلم في إسبانيا. ولم تكن إسبانيا تريد إلا حلا واحدا لتلك القضية، ويتمثل من وجهة نظرها في اجتثاث الوجود الإسلامي في الأندلس بالكلية. ويؤيد وجهة النظر تلك الكاتب الإسباني فلوريناثيو خانير، حيث يقول: في النهاية لم يكن لدى أسلافنا خطة محددة أو نظام سياسي يهدف لاستيعاب الموريسكيين بمنهجية ونجاح. وقد عاش خانيير في القرن التاسع عشر، وهو من أكثر القرون التي تجلت فيها الهجمة الأوروبية العنيفة على العالم الإسلامي، والتي كانت قد بدأت منذ أواخر القرن الخامس عشر الميلادي، حيث كانت الآراء الأوروبية بخصوص الإسلام والمسلمين سلبية وشديدة التحيز في محصلتها، وتمثلت تلك الآراء في انتقاد العقائد الإسلامية وحياة المسلمين دون أدنى موضوعية. لم تخلو المنطقة من ثورات شعبية ومواجهات محدودة الإمكانيات بمنطق حرب العصابات، وكان المجاهدون يختبئون في الجبال والأودية والمناطق البعيدة، ثم يشنون غاراتهم على القوات الإسبانية،
وقد نجحوا كثيرا في إنزال خسائر مؤثرة بالإسبان. وقد اشتدت هذه الحركات لا سيما بعد قرار التنصير الذي اعتمدته إسبانيا، فزاد عدد الثائرين والمنحازين للمجاهدين. وتعتبر ثورة البشرات من أهم الأحداث التي وقعت خلال المواجهات المحتدمة بين الموريسكيين والإسبان، ومن أهم ثورات الموريسكيين ضد الحكم الإسباني قاطبة. وكان السبب الرئيسي لتلك الثورة إجراءات القمع التي اتخذها ملك إسبانيا فيليب الثاني ضد الموريسكيين. وفيليب الثاني من سلالة الملكان فرناندو الخامس وإيزابيلا. ففي عام 1504 ماتت ملكة إسبانيا إيزابيلا، وتوفي زوجها فرديناند في عام 1516. فصار شارل خونت حفيد فرديناند من ابنته خوانا ملكا لإسبانيا تحت اسم شارل الأول. وحيث إن شارل خونت هو حفيد الإمبراطور النمساوي ماكسيميليان الأول من جهة الأب، فإنه سيكون إمبراطور النمسا كذلك بعد موت جده. هذا يعني أن موت ماكسيميليان سيجعل الوريث شارل خونت إمبراطورا لإسبانيا والنمسا معا، وهي إمبراطورية رهيبة بهذا التصور. ولقد حدث هذا بالفعل عام 1519، ومات ماكسيميليان، وتلقب شارل خونت بشارل الخامس. وفي عام 1556 تنازل شارل الخامس عن حكم إسبانيا لابنه فيليب الثاني، الذي تربع على العرش الإسباني ما بين عامي 1556 و 1598. كانت بداية إرهاصات ثورة البشرات في عام 1566، حيث أصدر فيليب الثاني مرسوما يحظر على موريسكي غرناطة لغتهم ولباسهم وثقافتهم. ويذكر المؤرخ الإسباني أورتادو دي مندوثا، الذي عاش في إسبانيا في القرن السادس عشر الميلادي وعاصر تلك الأحداث بقوله: وقد أمرهم الملك بأن يكفوا عن استخدام اللغة الموريسكية، وبذلك فقدوا التعامل والاتصال فيما بينهم. كما منعهم من الانتفاع بخدمة العبيد السود، وحظر عليهم اللباس الموريسكي، وأجبرهم على التحدث باللغة القشتالية. وألزموا النساء أن تكشف وجوههن، وأن تفتح أبواب البيوت، بعد أن جرت العادة على إغلاقها، مما خلق جوا من المعاناة الشديدة في أوساط الناس الغيورة. كما قاموا بحظر الحمامات، والتي كانت تشكل بالنسبة إليهم وسيلة مهمة للنظافة والترفيه. كما منعوهم من الموسيقى والأغاني، وإقامة الأعياد واحتفالات الزواج الخاصة بهم، كما حرموهم من الاجتماعات التي كانوا ينظمونها للترفيه وشغل أوقات الفراغ. وقد أتت هذه الأوامر فجأة وجملة واحدة، دون أن يتم التمهيد لها بتفعيل وتشديد قوانين قديمة، أو إصدار أوامر أخرى جديدة والموافقة عليها. بدأت ثورة البشرات عام 1568، وكانت الشرارة التي أشعلت الثورة حدوث شغب من الموريسكيين، اعتراضا على ظلم بعض جباة الضرائب النصارى. وتطورت الأحداث إلى ثورة، وامتدت الثورة بين موريسكي غرناطة، وكانت منطقة البشرات مركز الثورة. استمرت ثورة البشرات مدة سنتين، وعلى الرغم من استبسال المسلمين في القتال، فإن الثورة انتهت بهزيمتهم بعد جهد عنيف من الإسبان. وسبب استبسال المسلمين هو أنهم رأوا في تلك الثورة الأمل الأخير للنجاة من الاضطهاد الإسباني لهم. وذلك ما عبر عنه المؤرخ البريطاني ستانلي بول بقوله: كان صراع العرب شديدا يائسا، لأن المعركة كانت آخر معركة لهم، في آخر مكان يستطيعون الوقوف فيه. فقد أحسوا أنهم يطاردون، فأخذوا في هجماتهم الأولى والغضب ملأ خياشيمهم، ينتقمون لما نالهم من ضروب الإهانة والاضطهاد في مدى 100 عام، فثارت قرية بعد قرية في وجوه الإسبان. كان السبب الرئيسي لطرد الموريسكيين من إسبانيا هو قطع أي صلة للمسلمين بشبه الجزيرة الأيبيرية، فالطرد كان لغرض ديني بحت.
فهو لا يشبه معظم الصراعات القائمة في عالمنا المعاصر، التي في أغلبها صراعات عرقية وقومية، حيث تتكون الأقلية في الدولة من أناس ينتمون إلى أصول مختلفة عن أصول الأغلبية، فتسعى الأغلبية للتخلص منهم حتى تصبح الدولة قومية بحق، أي تضم بداخلها قومية واحدة فقط. أما في شبه الجزيرة الأيبيرية عام 1609، وهو عام إصدار قرار طرد الموريسكيين، فالوضع مختلف. فعلى الرغم من أن الموريسكيين كانوا أقلية، فإنهم لم يختلفوا في أصولهم عن الإسبان، بل كان الاختلاف بين الطرفين دينيا فقط، وهو ما صرح به المؤرخ الإسباني مايكيل دي إيبلثا بقوله: يبدو من الواضح أن الموريسكيين لم يكونوا يختلفون من الناحية العنصرية عن بقية السكان في إسبانيا. ترك لنا المؤلفون الإسبان في القرن ال16 وصفا كاملا للموريسكيين. كان وصفا ثقافيا للغة والملابس والألعاب وأشكال التعبير وأنماط الحياة، ولم يكن يعتمد على الصفات الجسدية. هناك نصوص تقول صراحة إنه لولا اللغة العربية أو طريقة نطقهم للإسبانية لما أمكن تمييزهم عن المسيحيين، إذ كانوا يلبسون أزياءهم ويتصرفون مثلهم. هذا التأكيد العام يعود إلى الأصل العنصري الواحد لمسلمي الأندلس، الذين كان معظمهم من أهل إسبانيا الأصليين. وكانت عملية الطرد تحمل قدرا كبيرا من الصعوبة، فلم يكن من السهل تفريغ شبه الجزيرة الأيبيرية من الموريسكيين مرة واحدة، وهو أمر أقلق الكثيرين في إسبانيا، حتى ممن كانوا سعداء باضطهاد الموريسكيين، سواء الشخصيات المدنية ذات الاعتبار في الدولة أو من بعض رجال الدين النصراني. ولكن كان صوت التعصب الديني أقوى من كل تلك الاعتبارات، وأكد المؤرخ الإسباني فلورنثيو خانيير الذي عاش في القرن ال19 الميلادي على ذلك المفهوم، حيث أثنى بشدة على قرار طرد الموريسكيين من إسبانيا. وقد ذكر فلورنثيو قائلا: لقد حققت إسبانيا فوائد ملحوظة بطردها الموريسكيين، الذين فرقوا وحدة البلاد الدينية وأمنها، مما ذهب بكل جهود ملوكنا سدى. وإذا استنكرنا ذلك الأسلوب من الناحية الاقتصادية، نظرا إلى التأثير السلبي الذي نجم عنه منذ لحظة إقراره، فإن التحيز الواضح للمؤرخين يجبرنا على احترامه بما أحدثه من فوائد عديدة في المنظومة الدينية والسياسية. ويعترف فالورنثيو أن فكرة طرد الموريسكيين ليست نتيجة للأفكار التي سادت لقرون عديدة أو لكره الشعب التقليدي، ولكن وسيلة ضرورية لإقرار السلام في الكنيسة والدولة الإسبانية. ويتضح من ذلك أن مشكلة النصارى الإسبان مع الموريسكيين تتمثل في أمر واحد فقط، وهو تمسك غالبية الموريسكيين بعقيدتهم الإسلامية. فعلى الرغم من كل الجهود التي بذلتها الكنيسة الكاثوليكية والدولة في إسبانيا في محاولة تنصير الموريسكيين واتباع أكثر من طريقة تراوحت بين الوعظ والتعليم والتعميد الإجباري، فإن كل تلك الجهود باءت بالفشل الذريع. وفي ذلك الجو المليء بغيوم التعصب الديني، أصدر الملك الإسباني فيليب الثالث، الذي خلف الملك فيليب الثاني في حكم إسبانيا بعد وفاته، قرار طرد الموريسكيين من شبه الجزيرة الأيبيرية. ولم يكن القرار يشمل فقط الأراضي الإسبانية، بل كانت البرتغال كذلك، فقد كانت إسبانيا تحتل البرتغال منذ عام 1580. والجدير بالذكر أن فيليب الثالث لم يكن أول من فكر في طرد الموريسكيين تماما من إسبانيا، فالأمر كان يدور في خلد الملوك الإسبان من فترة كبيرة، بل وبطريقة أعنف مما تم عام 1609. ففي عهد الملك فيليب الثاني ألف جمعية من كبار مستشاريه لوضع سياسة محددة لمعالجة قضية الموريسكيين. وتوصلت الجمعية إلى أن الحل الأمثل لتلك القضية هو طرد جميع العرب والمسلمين الذين يرفضون التنصر.
ويكون ذلك بإرسالهم إلى البحر وتحميلهم على سفن فاسدة غير صالحة للإبحار، ثم خرق تلك السفن في عرض البحر وهي في طريقها إلى شمال إفريقيا. فقد كان من رأيهم أنه من عدم الحكمة زيادة أعداد المسلمين في الشمال الإفريقي، ولكن لم يستطع فيليب الثاني تنفيذ تلك الخطة. تجلت مخططات فيليب الثالث في المرسوم الأول الذي أصدره بطرد الموريسكيين، والذي نشر وطبق أولا في فالنسيا في 22 سبتمبر 1609. وقد يكون اختيار فالنسيا لتكون أول من يطبق عليها قرار الطرد يرجع لسبب ديموغرافي يتمثل في أن نسبة كبيرة من سكان فالنسيا كانوا من الموريسكيين، كما أن الموريسكيين في فالنسيا كانوا يمثلون النسبة الأعلى بين جميع المناطق النصرانية بشبه الجزيرة الأيبيرية. وبدأ تطبيق القرار في الأشهر والأعوام اللاحقة في مناطق أخرى من شبه الجزيرة الأيبيرية. ونص مرسوم القرار يقول: قرر أن يخرج كل موريسكي من هذه المملكة وأن يرحلوا إلى بلاد البربر. كان لابد من إبعاد الجميع، ذكرا كان أو أنثى، إلى شمال إفريقيا، ولم يكن مسموح للموريسكيين أن يحملوا معهم أي أموال، بل كان المسموح فقط حمل ما يستطيعون من متعلقاتهم الشخصية. على الرغم من ذلك، ولأن الموريسكيين كانوا يمثلون عصب الزراعة في إسبانيا، ورحيلهم المفاجئ قد يعني انهيار الزراعة في البلاد، فقد جاء في المرسوم استثناء لبعض الموريسكيين من قرار الطرد، حيث أعلن في المرسوم استثناء 6 من الأكبر سنا والأكثر مسيحية من موريسكيي كل قرية، وسيتم استبقاءهم لتعليم الآخرين نظام الزراعة. لم يكن المطرودون من هذه المناطق ممن يعملون بالزراعة فحسب، بل كان من بينهم أعداد كبيرة من الفنانين والحرفيين والصناع الذين أسهموا في الاقتصاد الإسباني. كانت الوجهة الطبيعية للموريسكيين بعد طردهم هي الاتجاه إلى الشمال الإفريقي المسلم، وهو ما حدث بالفعل. إلا أنه خلال عامي 1609 و1610 اتجهت أفواج كبيرة من الموريسكيين إلى فرنسا وإيطاليا، وذلك لأن قرارات الطرد التي صدرت في بادئ الأمر منعت المهاجرون من اصطحاب أبنائهم معهم إذا أرادوا الذهاب إلى بلاد إسلامية. أما مصير الموريسكيين الذين ذهبوا إلى فرنسا وإيطاليا، فقد انتقل عدد من هؤلاء المهاجرون إلى الدولة العثمانية. على مدى الأشهر ال6 التالية من إصدار مرسوم الطرد، طرد نحو 150 ألفا من موريسكي فالنسيا فقط، وما بدأ في فالنسيا استكمل في كل إسبانيا. واستمرت عمليات طرد الموريسكيين إلى عام 1614، وهو العام الذي شهد طرد جميع الموريسكيين من شبه الجزيرة الأيبيرية. قدر بعضهم أعداد الموريسكيين النازحين من الأندلس في تلك السنين الأربع فقط بنحو 500,000 موريسكي. وانتهى طرد الموريسكيين من أسبانيا، وهو العمل الذي وصفه الكاردينال ريشيليو، وهو رجل دين فرنسي، بأحمق عمل وأكثره بربرية في تاريخ الإنسان. وبذلك انتهى التواجد الإسلامي في الأندلس، أو بالأحرى انتهى الفصل الختامي من قصة المسلمين في الأندلس. اختلف المؤرخون في تقدير أعداد الموريسكيين الذين طردوا من الأندلس في الفترة ما بين سقوط غرناطة عام 1492 حتى الطرد النهائي في أوائل القرن ال17. فقد قدر بعض المؤرخين أعدادهم ب500,000 موريسكي، وبعضهم الآخر أقر أن الأعداد تتراوح ما بين 900,000 إلى 1,000,000 موريسكي، ووصل بعضهم بالتقديرات إلى 3 ملايين موريسكي. ولكن أقرب التقديرات ما أشار إليه سابستينو جيكلي، وهو مبعوث مدينة لك الإيطالية، حيث قدر العدد ب600,000 موريسكي. ولا شك أنه حصل على ذلك التقدير من مصدر رئاسي، لأنه أضاف إلى تقديره قائلا: إن الوزراء أكدوا له أن العدد كان أكثر بكثير مما كانوا يتوقعون.
ويقول المستشرق البريطاني ستانلي بو معلقا على طرد الموريسكيين من إسبانيا: لم يعرف الإسبان عندما نفوا العرب ماذا كانوا يفعلون. حقا لقد خربوا بيوتهم بأيديهم، فإنهم ابتهجوا أول الأمر بنفيهم، وشمتوا فيهم، وشفت غليلهم المناظر المؤثرة لهؤلاء العرب وهم يطردون من فردوسهم. ولكن الإسبان لم يدركوا أنهم قتلوا البطة التي تبيض ذهبا. فقد بقيت إسبانيا قرونا في حكم العرب، وهي مركز المدنية ومنبع الفنون والعلوم ومثابة العلماء والطلاب، ولم تصل أي مملكة في أوروبا إلى ما يقرب منها في ثقافتها وحضارتها.